هما الناس دابا الموالي باقي عندهم مازال الكريدي على موالي العلف. هاد موالي الخرفان عندهم مازال باقي عندهم الكريدي على موالي العلف. هذا عجل الهولشتاين، عجل الهولشتاين مولاي فيه 8500 درهم، 170000 فيه مولاي، 8500 درهم، 170000 مولاي. هذا بغا فيه 170000. عجل الهولشتاين ها هو عجل تاع حليب، باقي مولاي 8500 درهم. اللهم بارك. تحية السعيد فكار، بارك الله السبيين. 92 92. الواحد. هذه 98. 98000 هذه 98000، وهذه هذه 98. هذه 98000، هذه 4600 درهم هذه، وهذه 98000 ريال. جوج عشيلات، هذه 98000 وهذه 98000 ريال. فرنسا. فرنسا شافوك. هذه. العمارة. شوفينا. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. والله. الحمد لله. هذه 98000 ريال عشيلة، وهذه 92000، 4600 درهم. سوق ثلاثاء منابع. هذا عشرين تقسيمة بلديات، الله يرحمها. تبارك الله العمارة، الله يحفظك. هذوك بغاو العلف والحليب اللي كاين، راه الحليب راه اللي كاين. ياكلوا. واهلي. مزيان مزيان الكسيب هادو. يا داك الشيبة. يعيشوا. ويلي. بعطها الله. عطاها. تبارك الله، هذه 92000 ريال، 92000، 4600 درهم، وهذيك 98000 ريال. الله الحولين، بارك الله الحولين، بارك الله، بارك الله يا اخوان. الحولين موجود في لحظة، كنتم الحولي باقي شايط، باقي شايط بلاد كبير. هذا الحولي كبير، ذبح بلاد كبير، هو باقي فوق شايط في لحظة. هما موالي لا سلوان، هما لا سلوان موالي باقي عندهم مازال الكريدي على موالي العلف. هاد موالي الخرفان عندهم مازال باقي عندهم الكريدي على موالي العلف. الله يرحمنا، هما اخي موجود، الله يرحمنا وما يجيب شيء عن زين يا ربي. هانتم شوف الحولي موجود، ما كاين اللي بواه. تبارك الله، هانتم شوف اخوانا موجود، تبارك الله موجود. سوق ثلاث منابع جماعة في بلاد الحولي، تبارك الله. هذا شحال عبد الواحد؟ 56. 56. هذه استعيط فيها مولاي 56. تبارك الله، ولد كبير 100. هذا فحل مولاي فيه 350 درهم. هذا فحل مليح. اتني رجال اثنين، هذا فحل اثنين فيه مولاي 50 درهم، 100000 ريال. تبارك الله، اللهم بارك، الله يرحمه. انتم شوفوا الصف ثلاثاء بنادم.